الشاعر الفقيد السعيد المرحوم الملا محمد، نجل الشاعر الملا سعيد، نجل الخطيب الشيخ عبد الله العرب، من أسرة خطابية. كان يحترف النجارة، مبدع في هذه الحرفة. توجه إلى سلك الخطابة تقريبا سنة 84. كانت له تجديداته في الأطوار كذلك. جمرة غضا في كفي وجمرة عليها واطي، يا يسك يا روحي من البكيت دوبت عمك، ولدي معانا يا الولد خلك مع عمك. ابتدأ الكتابة مع بداية ممارسته للخطابة. قومي سكن المعركة للوالي ينشيل، جثة ولينا تحطمت من حافر الخيل، طلعت يا ويلي والمدامع تشبه السيل، وشافت أجساد مصرعة من غير تكفي. ولكن إذا كتب تكون القصيدة بالفعل تكون ناجحة وفيها فكرة جديدة. يا عمين صداع قلبي من الشبان مصروعة، جنايز كيف نعرفها ومنها الروس مقطوعة.